انت لقيت امراة؟ هي في الحق مازال، بصح سهل. لا لا، عندك واحد الصوت يبربر. باش نبربرك انا بطنجره. وما لا تغني بالامريكانيه كي عاد ما تفهميهاش. يا اخي حاله يا اخي. شنو هي الماكلة؟ خبز مرحي. يا اخي راك تصلي من الجمعة للجمعة. ايامك كيف كي تنوضي فيا بكري على الزوج، علاه شكان؟ شبيها عينك؟ قلقني واحد ضربته بالدماغ قصته في يده. يا وجه البومه، يا وجه الشر، يا النور، كي ما نبصيش عليك انا مانيش النوريه. بعد الغيبة هذه انا وراجلي باش نطلوا عليكم كل يوم مدة شهر سيدي رمضان الكل برنامج جديد اسمه كوجينة عاشور، وباش نعملوا ماكلة بنينة بنينة تزلع. حلقة اليوم وفات من كوجينة عاشور، غدوة في نفس التوقيت. نوري، ايجا يا نوري. ضربك هذه نخبطها برقدة مرقو والقول. في هذا رمضان النوري والنورية يطلوا عليكم في كوزينة عاشور مع جيزي.